اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، مرحبا بكم عند محل فالنتينو باك الغالي عن التعريف. مش اول مرة يعني نصوروا فيه، مش ثاني مرة ومش ثالث مرة. راه في العلمة في حي بلعلى بالقرب من مسجد فاطمة والطبيب العيون، بقى en face supérette تاع زغلاش، en face ايضا معرض تيمة، en face هذا ال quartier وخلاص. ال quartier الاساسي اللي توال مسجد فاطمة. شوفوا نديروا جولة كاملة عنده. اول حاجة حاطهم برا الطابله تلقاو فيها les pochettes هكذا، هادو تقريبا كامل 80%، كاين موديلات ب 80,000 وكاين موديلات ب 100. اول حاجة ايضا ندعوكم انكم تدخلوا تابونيو في la page تاعو تاع الفيسبوك فالنتينو باك، كي يحل page في الانستغرام ثاني ان شاء الله نحط لكم في story. متابعه طيبة كما نقولوا، عنده حوايج روعه ما شاء الله. تابعوا الفيديو للاخر. الله البنات، مرحبا بكم عند محل فالنتينو باك. كما نعت لكم العنوان، شوفوا دوك مباشرة راح نديروا جولة كاملة على المحل. شوفوا السلع اللي عنده، شوفوا واش عنده جديد، واش جابوا لنا، ال qualité، les modèles، واش متوفر كل شيء. اول حاجة راح نبدا لكم بها واللي هي الاهم اكيد حوايج دخول مدرسي، cartable و les sacs à dos تاع الولاد. شوفوا عندهم تاع la crèche وطلع، كاين les modèles بزاف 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 كما راكم تشوفوا. كاين pièce واحد، كاين 3 pièces هكذا كما هذو تاع الوسط، كاين بزاف الانواع. كاين sac à dos هكذا، هذو يصلحوا البنات ويصلحوا الدراري تاع ال CEM ولا تاع ال lycée ولا même اللي يحبوا يهزوهم هكذا للرحلات، راه متوفرين. كاين qualité زوج انواع، كاين هكذا 260 وكاين هذا normalement 320. même كش ما غلطت لكم في ال prix، les prix مكتوبين عنده، هو راه كاتب كلش، سما كلشي تلقاوه مكتوب. وزيدوا قولوا له جيناك من عند روزا راح يساعدكم شوي. style هذا تاع الجين اكيد يحبوه بزاف البنات، راه متوفر. شحال ال prix تاعو؟ هذا تاع الجين راه ب 240، ها كيما راكم تشوفوه. كاين هكذا هادو كامل انواع qualité مليحة، sac à dos qualité مليحة. دوك نعاود نشوفو بالجهة يعني بال prix. شوف كاين كيما هكا 170، mais هادو راهم qualité مليحة. شوفوا يهبلوا اللي مازالوا ما شراوش لبناتهم وولادهم هكذا ب 240. كاين هكذا، شوفوا انا نصورهم لكم بالجهة باش تشوفوا les modèles كامل. كاين 200، كاين 200، كاين 220، كاين 150، كل modèle وال prix تاعو. وكاين هذو اللي في الوسط، هذو يجيو 3 pièces، 3 pièces مع بعضهم راهم promotion غير 250. هذو اسعارهم يعني عادة راهي فوق 300 و qualité مليحة، نوعية مليحة. سما يجيو 3 pièces، sac à dos الكبير وال pochette تاعو هكذا والمقلمه معاه. même المقلمه راهم غاليين، دوكا نشوفهم كل ب 120 100، سما كي تشريوها مع ال cartable ثاني راكم تنقصوا عليكم. شوفوا ها كاين في ال trois pièces وكاين des modèles اللي هكذا وحدهم، كاين كبار كاين صغار. كاين ces sacs à dos اللي يحبوا هكذا les crèches، كاين هكذا ب 140. شوفوا تاع بنات وتاع دراري يهبلوا يعني. شوف les motifs كامل كاينين، ها unicorn متوفرة، ها هادو كامل هم ب 140، منا ب 200 و qualité مليحة تاعها. شوف تما ممكن تصب النو منا ما تدخلش النو. هادو راهم ب 200. ها هادو اول حاجة نبداو بها les sacs à dos. هذه الانواع اللي متوفرين عنده، فقط قولوا له جيناكم من عند روزا راح يزيد يساعدكم. دوكا نبداو نديرو جولة على les sacs و les modèles اللي عنده. اول حاجة نبداو بها هي les modèles هادو تاع الصفاري. les modèles تاع الصفاري راهم من 210 حتى لحوالي 600 الف، بصح راني نشوف فيهم des modèles جدد يعني تاع 2024، موديلات روعه. شوفوا شوفوا الكابة صفاري شحال دارت. الكابة صفاري قال لكم راهي ب 500. ها ليكم الكابة صفاري. دوكا نوليو les pochettes نديو دوره هكذا. هذو les modèles ها مكتوبين 220 250. شوفوا هذا يهبل، هذا شحال؟ ها عرفتم، انا ديما قلت لكم عيني طيغه على الحاجة الغالية. هذا اغلى موديل، ها يهبل يهبل. هذا راهو ب 600، كاين في l'argenté كاين في ال doré، كاين ثاني هذا. شوفوا الذراع تاعو شبيه، هذا راه ب 500 في ال noir وفيه les couleurs تاعو. كاين هكذا ب 450 350 370، كاين هكذا، كاين 290. شوفوا كاين هكذا. شوفوا الثاني تاع الفراشة واش به، même العرايس ولا التصديره ولا اللي يحبوا حاجة مميزة هم عنده حوايج يهبلوا. كاين الموديل هذا الثاني اللي ما يتكرهش، ها متوفر في الالوان كامل 380. الكابة سواري قلت لكم 500. هذا ال côté الاول تاع الحوايج سواري يعني. ال côté هذا تاع الارماس وتاع les pochettes اللي من تشوفوا اي حاجة تعجبكم في المحل. الحاجة المليحه انه كاتب لكم les prix، تسمى كي تجيو تشريو راح تلقاو كلش مكتوب ال prix. كيما ارماس راهي بالعلبه تاعها، تشريو ال sac والعلبه مع بعضهم ب 700 والحجم كبير ب 800 في الموديلات هذو. كاين هكا ثاني اللي يحب حاجة classe، شوفوا لا كلها تبا ال gris، كاين في ال blanc، blanc cassé، ال marron، هام ليكم، كاين في ال rose، rose fuchsia. les pochettes هم كاينين منا ب 110 130، porte-monnaie هكا ب 60. les pochettes تاع الجينا منقصين عندهم متوفرين، كاين هكذا ب 110، كاين هكذا ب 80. باربي هذا الموديل ديال 130. كاين les sacs الفوق هذاك اللي العاملات الاساتذة اللي يحبوا style هذا راه عنده ب 310. كاين ثاني هكذا Hermès. المهم les modèles راهم عنده يعني ما شاء الله. نكمل لكم جولة في les sacs. هو عنده غير qualité مليحه، دوكا راه جاب غير تاع l'importation، غير qualité مليحه، اسمها حاجة مليحة يعني bonne qualité. شوف ها اللي يحبوا style هذا يهبل، هذا ال top. ها هو اي حاجة تعجبكم، ما كمش قلت لكم محتمين تسقسيوه ولا كلش مكتوب، دوروا في راحتكم. هذا ثاني يهبل، هذا عندي كيفو الصغير تاعو هابط 350، عنده اكبر 450 450. كاين الموديل هذا ثاني به اللي يحبوا style هذا classy هكا، وكل معاهم السبته ومعاهم شغل هكا الذراع منين يتهز، نتوما تهزوهم كما تحبوا. الالوان متوفرين. كاين هادو ها ثاني، كاين الكابة تاع ال bébé متوفرين له كمية ثانية ديالها promotion. شوفوا ثاني الموديل هذا تاع ال Hermès. كاين هكذا في الديور، ها الديور عنده موديلات فيهم روعه، سواء هكذا chargé، سواء ال simple، سواء ال mat، سواء ال classy. شوفوا ال mat، انا je pense اليوم نشري Dior mat، ما شريتوش من قبل mat، شريت ال classy. شوفوا مليح هذا ب 560، عجبني هذا ال noir ال mat. مشكل انه ديما ندورو نوليو نديو ال mat، mais ال noir mais عنده des couleurs اخرين هم ابها. شوف ال rouge، ال blanc cassé، ال bleu ciel، ال rose، ال classy تاعو ب 600 وال mat راه ب 560. Hermès ثاني حجم صغير ها متوفرين. هكا شحال هذا؟ قال لكم ب 400. هكذا pochette Prada، هذه ثاني كانت عندي كيفها. شوفوا هذه كي تهزوها، هذه شحال promotion؟ قال لكم غير ب 200. انا كنت راح نشكرها لكم قبل ما نعرف ال prix. هذه راه ما يصرى لها والو، تبقى كيما راهي. هذه حتى تكرهوا من الموديل هذا، حتى وليت ما نهزوش، كرهت منه mais يهبل يعني. هاوليكم هذا راه غير 200، وهكذا هذا ثاني 200. شوفوا ها غير ب 200، هذا ثاني يهبل. ها برادا ب 200 هايلين. كاين ثاني موديلات هكذا، شوف ها كاين هكذا. انا نحاول نصور لكم بالعقل باش تديو فكره. كاين هكذا ثاني، هذا ويجي 3 pièces، حجم كبير اللي يحبوا les bagues كبار، كل وحده وذوقها. كاين اللي تحب حاجة كبيرة وكاين اللي تحب حاجة خفيفه. كاين قلت لكم les sacs تقريبا عنده من 80 اللي برا وطلع حتى نتوما واش حابين، تسمى تلقاو كامل مقدوركم ان شاء الله. هنا شوفوا les modèles هادو. ها انا نحاول نصور لكم كلش باش اللي في خاطرها موديل، لا شرات لبسه ولا كسوه للدخول المدرسي ولا الجامعة، البنات الاساتذة تقدروا تنسقوا طول. شوفوا ثاني شكون اللي يحب كي يلقى sac مختلف، يعني موش مهزوز بزاف ومش داير بزاف. شوف ثاني هايل، شوف هبل، شو ال marron تاعو هذا مفيش noir فيه. هاي قاعد نحوس على ال noir تاعو، ندور نوليو لل noir. اليوم خاصني واحد مش عارفه واش نشري. وفيه السبسه، كيما انا من النوع اللي ما نهزش منه، نهزهم وكل لازم يكونوا يتعلقوا بالسبسه. هام كاين ثاني هكذا 290. شوف ها ثاني باهي يهبل تاع 290. شوف ها هادو كامل موديلات متوفرين، اكيد الكابا وهذاك راه متوفرين. نكملوا مع les pochettes منا ثاني. ها Louis Vuitton بالانواع ها متوفرين ب les couleurs، تحب foncé ولا clair. تاع الجين اللي راه مطلوب ثاني بقوة راه متوفر. ها شوف هذا ثاني مليح، شوف هذا ثاني باهي، في يجي شغل 3 pochettes كبار ويسكروا ويتهز بالسلسلة. هذا الناس اللي العمليين اللي يحبوا هكذا يهزوا كيما انا حاجة خفيفة، هادو يساعدوهم السلسلة تعلق طول. شوفوا ثاني هكذا كاين هكذا 250 200 300، يعني الاسعار راهي مليحة على حساب ال qualité. ال qualité راهي من اجود الانواع. نرجعوا لل côté من الله يبارك، الحانوت كبير ومعمر بسلعه، كاين les modèles و les choix منا، كاين des bagues كبار اللي يحبوا هكذا style كابا ولا اللي تربي تهز معاها الاولاد les couches الحوايج، هادو هما اللي يبردوا القلب في الامور هذه. عاد كاين ثاني هذا يهبل، هادو كامل راهم تاع l'importation، qualité مليحة. ها شوف هذا ثاني ها هو 450. كاين هكذا ال pochette هذه 230 تبل هذه. كاين هكذا 450 350 340. شوفوا الكوتشي هذو ثاني. ها شوفوا les modèles تاع الكابة من فوق راه متوفرين، هم كاين ب 140 ب 160 الكابة تاع الفوق. les pochettes ها 200، كاين هكذا 250، كاين هكذا، كاين ثاني هذو ها شوفوا هبلوا هاد الثاني ها 220 230 210 210 310 هكذا. شوف والفاليزات عنده côté كبير تاع فاليزات. دوك نروح نصور لكم ال série. تقدروا تشري بال série هكذا، تحبوا تشري بالحبه، وعنده les qualités كامل. تحبي série تاع 1200، تحبي série تاع 2 ملايين ونص، كل وحده مقدورها. دوكا الفاليزات كاين هكذا ب la série complète تاع 1200، وكاين كثر، كاين تاع 2200، كاين كثر كاين قل، كيما تحبوا. المهم هذه يعني اللي راهي تمشي ب 1200، وتقدروا تشريو بالوحده، تشريو الصغيرة ب 300، تشريو الكبيرة ب 550 بها بال mallette، تشري الوسطانيه ب 500، سما كيما تحبوا. اللي حابة تشري série كاملة ولا عروس، واللي تحب تشري بالقطعه تشري. la série ثاني تاع Louis Vuitton ب 2600، تحبوا يبيعوا لكم غير الكابة، غير الفاليزه الصغيره، الوسطانيه، ثاني كيما تحبوا. ها كاين ثاني هكذا تاع 1300 la série، يبيع لكم الوحدة 350، 500، 600. كاين هادو حاجة مليحه، تبان ال qualité مليحة ديما تبان. هذه la série 2200، 2200 ثلاثه. كي تشري بالوحدة ثاني السعر اكيد هاو ب 900، 600، على حساب، صغيرة كبيرة متوسطه. اللي يحبوا حاجة مليحة incassable. وكاين بالحبه، كابه صغيره، فاليزه. ال côté ثاني راهو عنده côté كبير فاليزات. شوف هذو كامل côté تاع الفليزات، ها باش تديو فكرة على les couleurs، الالوان. كيما هذه حجم كبيرة ب 700. هاي كاين هكذا، كاين هكذا، كاين هذو les sacs نسيت نصورهم لكم. ها حاطهم في الوسط. هذو قلت لكم promotion اللي منا، هذو كامل راهم غير ب 80، promotion غير ب 80. نعجبوني les mallettes الصغار هكذا. شوفوا هذو يهبلوا. تحبوا تشريو série، تحبوا تشريو بالح واحدة هكذا ب 300، بال code بكلش، تخبي فيها ذهبك، حوايجك. كاينه كبيره، كاين صغيرة 350، كاين في ال rose، كاين في البرونز، في ال noir، في ال doré، في Louis Vuitton. ها ما شاء الله، يعني يهبلوا هذو. ها لكم هكذا. شوف هذا المحل كاملا، تسمى بصفة عامة راه عنده الفاليزات وعنده les sacs، عنده sac à dos تاع دخول مدرسي، عنده الاسعار كامل من 80,000 وطلع. قولوا له فقط جينا من عند روزا، راح يساعدكم في ال prix ويزيد يتهلا فيكم. عنده التوصيل، وعنده ايضا المحل ديما يفتح من السبت الخميس يوم كامل، تلقاوه فاتح من 8 تاع الصباح حتى بعد العصر، ديما فاتحين حتى ل6، سما ما يسكروش بكري. كاين ثاني الكابة هذه style تاع ال poche اللي يحبوها ما متوفرين. شحال ال prix تاعهم؟ 300، 450، 400. سما من 300 حتى 450 حوالي. كاين ثاني Louis Vuitton هكذا، الكابة بلا الفليزه. كاين هكذا، ها لكم الكابة bébé. شحال داروا؟ هادو الكابة bébé راهي 320. نتمنى تكون الجولة عجبتكم، نتمنى نكون ما نسيت لكم والو. انا واش حنقول لكم، العرض عجبني خاصة في ال sac à dos ال cartable، لانه promotion، les prix اللي راهم حاطين ب 320 لا هو حاطهم ب 250، و qualité مليحه. ركزوا على ال qualité، راكم تلقاوهم مثلا ممكن في الطوابل ولا في الحوانت ب 150، بصح ماهمش le même qualité. تقدروا تجيو وتدقوا وتقارنوا وتعرفوا وحدكم. مرحبا بكم ديما، وصفحه تاع المحل راح نخليها لكم في صندوق الوصف، ادخلوا ديروا abonner.